تجدون في مربع التطبيقات واحد منهم يوتيوب. بعد ما تدخل على يوتيوب راح تطلع لك مجموعة من الفيديوهات. تضغط على الخطوط التي في الأعلى قرب يوتيوب، بس تأكد أن أنت داخل باسمك. فأنا مثلا هني إذا ضغطت على هذا اسمي، فأنت محمل مسوي لوج إن، فتضغط على هذه وتضغط ثم على قناتي أو بالإنجليزي my channel. فمجرد ما تضغط عليها، إذا ما عندك قناة راح ينشئ لك قناة. فالآن يسألك استخدم يوتيوب باسم عبد الله المطوع، فهل أنت موافق على إنشاء القناة؟ فأنا أوافق، فأضغط إنشاء قناة. الخطوة اللي بعدها راح فأحمل الفيديوهات بالشكل هذا.